السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. النهاردة الفيديو بتاعنا مختلف شوية عن غسالة الاطباق اريستون. وبعض الشائعات بقى عن غسالة الاطباق، وهقول لكم بعض التوجيهات وبعض البرامج اللي انا عرفتها. دي حاجة. الحاجة التانية ان يعني هنشوف ايه نظام اريستون وايه الحلو اللي فيها وايه الوحش اللي فيها. بتكهرب ما بتكهربش؟ طيب ايه اللي ممكن اعمله عشان اتفادى موضوع الكهرباء؟ دي حاجة. الحاجة التانية موضوع ان الفني بيجي بسرعة ما بيجيش بسرعة. اتصلتي جه بعد قد ايه؟ حجزتي ازاي؟ خدمة بيتك كويسة ولا وحشة؟ مبدئيا انا اتصلت بيهم، انا جايباها من مش من بيتك، جايباها من كارفور. فالمهم ان هي بعد ما جبتها، يا بنات بصوا، كارفور مش عشان بيبعت الأجهزة الكبيرة هو اللي بيبعتها. يعني لو تلفزيون او مايكروويف او مروحة او حاجات، او مثلا كولدير مية او حاجات كده، انت اللي بتشيليها في عربيتك او في تاكسي او في الكلام ده كله. لكن الاجهزة الكبيرة، بوتاجاز، غسالة، تلاجة، دي فريزر، غسالة اطباق، غسالة هدوم، الكلام ده كله هي اللي بتوصل لك الملابس، بتوصل لك قصدي الاجهزة مجاني. بيطلع لك الادوار بتاعتك ببلاش لحد الدور التاني. لو في اسانسير بيطلع لك حتى لو الدور الاخير، مش هيهمه اي حاجة ومش هياخد منك فلوس على الطلوع. لكن لو مفيش اسانسير كل دور بيتكلف 5 جنيه في الطلوع الجهاز. ده بالنسبة لكارفور. طيب بالنسبة لبيتك، انت بتتصلي بعد ما بتجيبي الجهاز، ما بتشغليهوش، ما بتوصليش اي حاجة خالص، انت بتحضري بس الصرف والكهرباء بتاعه الغساله. الكهرباء هتوصل ازاي والصرف هيمشي ازاي. لكن ما بتوصليش حاجه ولا بتشغلي اي حاجه. لو شغلتي اي حاجه الضمان بيروح منك. طيب، موضوع انك بتشيلي البلاستيك من على الغساله او بتفتحي البلاستيك من على الغساله، انا عن نفسي كان لازم اشيل البلاستيك من على الغساله. طب ليه كان لازم اشيله؟ لان انا واخداه من كارفور، فلازم عشان استلمه، عشان انا ما استلمتهاش في وقتها. والاستلام في كارفور في خلال 10 ايام، الا اذا انت اتفقتي معاه ان في ليكي ظروف، انت جايه من محافظه تانية، جايه من هنا، جايه من هنا، كل الكلام ده. طيب، لما بيجي يسلمها لك، بيسلمها لك ان هي سليمه. يعني التسليم جيد، وان هي الخدمه كويسه، وان هو سلم لك الجهاز كويس ما فيهوش اي عيب. لازم يفتح لك هو البلاستيك بتاعه اللي بيبقى مغلف عليه، لكن ما بيكسرش الخشب او الفل او الكلام ده كله، لان كل حاجة عليها ان هي جاية من دولة تانية، ان هي استيراد وان هي ايطالي. فختم ارسطون حتى على الفل الابيض. دي حاجة. الحاجة بقى التانية، بيتك بيجي ايه؟ موضوع ان هي انا كنت محضرة ايه؟ انا كنت محضرة الكوبس ده الفيشه دي. الفيشه دي عشان اولع الغساله، مثبته ده على طول. عشان اشغل الغساله بعمل كده، تمام، اهو كده لفوق اهي. ده بالنسبه لتشغيل الغساله. اول حاجه عملها الفني، انا اتصلت بيهم، ادوني ميعاد، قالوا لي احنا فاضيين الساعه كذا وكذا وكذا، حضرتك في مواعيد كذا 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 يوم كذا، ايه الميعاد اللي يناسبك؟ انا اخترت الميعاد اللي يناسبني، وكان كل حاجه تمام. جم فعلا في الميعاد، وكان كل شويه يتصلوا. لما جه الفني حتى الشركه اتصلت ان الفني موجود عندك، تمام، بيشتغل تمام. بعد ما مشى اتصلوا بيا، كنت مدياهم رقمين مختلفين، اتصلوا على الرقمين المختلفين عشان يسالوا الفني كويس ولا لا، طلب منك حاجه، اخد منك فلوس، في اي معلومه انت طلبتي ان انت تعرفيها وهو ما قالهاش ولا لا. دي حاجه يعني. الحاجة التانية، ان الفني ده بيسيب معاكي رقم تليفونه، لان كل فني مسؤول على منطقة كاملة. يعني الفني مسؤول مثلا على منطقة دي، مسؤول عن منطقة سين شين صاد ضاد، كل فني مسؤول عن منطقة معينة، فبيديكي رقم تليفونه عشان هو اللي مسؤول عنها. دي حاجة. الحاجة التالتة، اول ما جه فصل السلك الارضي عن الغسالة عشان ما تكهربش. ليه بقى؟ الدول الاوروبيه بيبقوا عاملين سلك ارضي، سلك تالت. احنا عندنا طرفين، هم عندهم 3 اطراف. طب السلك الارضي ده ايه فايدته؟ ان لما بتكون في شحنه كهربائيه عاليه، في كوارث، في انفجارات، في اي حاجه بترمي في الارض،
الكهرباء بتفصل عن المنازل، والكهرباء الزايده والشحنه الزايده بتمشي في الارض في المواسير اللي في الارض، اللي هو الماسوره الثالثه او الطرف الثالث. فهو اصله لان هنا في مصر للاسف مفيش الموضوع ده في البيوت او في الاماكن الكبيره، ممكن تكون في الشركات، في الاماكن يعني ذات امن اكثر يعني. دي حاجه. ايه تاني يا بنات؟ هقول لكم بقى موضوع ان الغساله مفيده ولا مش مفيده. الغساله مفيده بالنسبه مثلا انت تعبانه هتحطي غسيلك في الغساله، انت مشغوله هتحطي غسيلك في الغساله، عندك ضيوف، عندك عزومه، جاي بتشتغلي، بتيجي من الشغل مش قادره تعملي حاجه، عليكي لود عالي، ولاد بتوديهم وبتجيبيهم، اطفال كتير، اي حاجه من الحاجات دي. ده بالنسبه للموضوع ده. طب الموضوع التاني، ايه البرامج المهمه في الغساله؟ كان في ناس قالوا ان برنامج ال10 دقايق ده مش بتاع غسيل الخضار او الورقيات، لا بتاع الغسيل ده الحاجات دي كلها، الخضار او الفاكهه او الكلام ده كله. طب ليه؟ اللي هو على رقم 7 اللي هو ده، ليه؟ ده مدته 10 دقايق ويمكن اقل من 10 دقايق، بس هو بيديكي مينيمم يعني 10 دقايق، ماكسيمم 10 دقايق اللي هي الورقيات. طب الحاجه لو هي مثلا مش مستاهله ان هي تتغسل جامد، طماطم او خيار او اي حاجه من الحاجات دي، طب بتحطيها، بياخد 8 دقايق، من 7 دقايق ل 8 دقايق. هو فيه حساس الاتساخ. ده بالنسبه للبرامج كلها، مش البرنامج ده بس. دي بالنسبه لكده. طب انا عايزه بقى اقول لكم حاجه تانية. في ناس كانوا كاتبين في كومنتات ان ينفع نحط الملوخيه مثلا وهي بعروقها، وينفع نحط البطاطا وهي بطينتها. لا، ده كده الفلتر هيتسد والغساله هتتحرق وكده علينا العوض في الغساله. انت هتحافظي عليها، هي هتحافظ عليكي. انت مش هتتعبيها، هي مش هتتعبك. فحافظوا عليها وتعاملوا معاها كويس، هتتعامل معاكم كويس. ده بالنسبة للغسالة بموضوع ال10 دقايق. طيب بالنسبة لموضوع النص حمولة اللي هو ده، طيب ده معناه ايه؟ ده بيشغل الرف التحتاني بس، ده بيشغل الرف التحتاني فقط. تمام. اول حاجة، اول برنامج يا بنات، برنامج الايكو. الناس عندها اعتقاد ان برنامج الايكو ده برنامج موفر للطاقة وللكهرباء، بينظف كويس جدا. هو موفر للطاقة، موفر ليه للطاقة؟ لان الهيتر مش شغال بساعة او بدرجة حرارة عالية. المية بيقعد 3 ساعات، ليه؟ علشان طبعا الحرارة قليلة، المية اقل، فلازم يقعد يلف الرشاش كتير جدا. وانا شايفة ان البرنامج ده ملهوش لازمة بصراحة. البرنامج التاني، الاول فيه برامج هيقولك ان البرامج فيها تجفيف. ايوه البرامج فيها تجفيف، الاول، التاني، التالت، الخامس. تمام. ليه؟ الباقي مفهوش تجفيف، الحرارة بتاعته قليلة. رقم 4 انا بشتغل عليه. رقم 3 بيقعد ساعة وتلت. رقم 4 ساعة الا 10 دقايق او ساعة الا 5 دقايق. 5 ما استخدمتوش، 6 ما استخدمتوش، 7 استخدمته، و2 و1 ما استخدمتهمش. تمام. طيب بالنسبة لموضوع البكر احسن ولا الديجيتال احسن؟ هو ده يعتبر الاتنين مع بعض. تمام. البكر احسن ليه ولا الديجيتال احسن ليه؟ انا عن نفسي ما بحبش الديجيتال. ليه؟ لان الكارته بتاعته لو اتحرقت بيبقى مشكله جامده جدا وبيبقى غالي، بجانب ان قطع غيار الاريستون اتوقع ان هي غاليه لان هو مستورد. دي حاجه. تعالوا نشوف بقى من جوه انا كنت حاطه ايه، رتبتها ازاي. انا لسه ما غسلتش طبعا، وهعمل لكم فيديو بعد كده على غسيل الغساله، على الغسيل الاطباق او الرصه او الكلام ده كله. هو ده اهو. تمام. دي الاطباق. بصوا انا حاطه اطباق فوق، وحاطه حله صغيره، وحاطه كل الكوبايات دي. تعالوا نشوف تحت انا حاطه ايه. حاطه السليم لاين اللي هي بتاعه تبروير، دي 2 لتر، ارتفاع 2 لتر. بتاعه اللبن. حاطه الدورق بتاع الخلاط. حاطه طبعا بتاعه تبروير اللي هي اللتر و400. حاطه كل الحاجات دي تحت. تمام. طيب اهم حاجه في الموضوع احنا حاطينه اهو. تمام. تشوفي الرشاش،
الرشاش. انا اللي ايدي خبطت في المعالق، معلش. ماشي، بصوا تلفيه علشان ما يخبطش في حاجه فيتكسر. تمام، هو اهو الارتفاع. طيب احنا بنحط قد ايه مسحوق؟ تعالوا اوريكم بحط قد ايه مسحوق. انا جايبه فينش بودر اهو. تمام، حاطه جواه معلقه. بصوا انا حاطه جواه معلقه. المعلقه دي صغيره، انا باخد بالمعلقه. بصوا بحط هنا، هاخد بس حبه كمان اهو. طبعا في ناس هيقولوا لا ده قليل جدا ومش هتنضف. لا يا بنات، هتنضف ان شاء الله. تمام اهو، انا هقفلها خلاص، قفلتها. هاجي اشغل ايه الزرار ده، وانا مثبتاها على 4 وكنت دايسه على اوف واون. دوست اون، فهنا ستارت. هدوس الصوت اللي انتوا سمعتوه ده. مدته قد ايه البرنامج رقم 4؟ مدته ساعه الى 5 دقايق او 10 دقايق على حسب الاتساخ بتاع الحاجه اللي انا حطاها. ده الفيديو بتاع النهارده. انا مش هستنى لحد الغساله ما تخلص، انا هعمل لكم فيديو تاني ان شاء الله للغسيل بتاع الغساله ونشوف شكلها هيطلع ازاي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. لو في حد عنده اي سؤال وانا اقدر اجاوب عليه وعندي معلومته، الاجابه عن المعلومه بتاعته يعني، اكيد مش هتاخر. واكتبوا لي اي حاجه في الكومنتات، وما تنسوش اللايك علشان الفيديو يوصل لكل الناس ويستفيدوا منه. هستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في امان الله. ما تنسونيش بالدعاء بالستر والصحه وراحه البال ورضا ربنا والوالدين ليا والاهل ولكل المسلمين والمسلمات. في امان الله، مع السلامه.